ومذل الكافرين الظالمين المعتدين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى إخوانه النبيين الطاهرين وعلى آله أجمعين. أيها المسلمون، يتعرض بيت المقدس إلى حملة صهيونية شرسة وإلى عدوان يهودي غاشم. هم اليهود قتلوا الأنبياء أهل البغي والشقاق والعدوان على المسجد الأقصى وعدوان على العقيدة وعدوان على الدين، على الإسلام العظيم وميراث الأجداد، مسؤولية الأخبار، أرض الأنبياء، نهضة الرسالات، أرض فلسطين أرضا مباركة. ومما يدل على فضائل بيت المقدس أنها قبلة المسلمين الأولى وثاني مسجد وضع على الأرض. لماذا كانت ليلة الإسراء من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى؟ لماذا لم يكن المعراج من المسجد الحرام إلى السماوات العلى؟ لأن الله عز وجل أراد أن يعلمنا أن المسجد الأقصى